السلام عليكم. عليكم السلام. ما تحس ان في شيء ناسي؟ ما نسيت شيء. حاول ركز. لا توترني اخوي، انا من النوع الشكاك. ما نسيت شيء. شوف، انا راح اسوي لك مشهد تمثيلي وانت ركز. ايوه، هالفعاليات صح. وياك تتصل الشباب صح؟ وصل. شكرا، يعطيك العافيه. من متى طلبات يوصلون بالخيل؟ يا اخوي قلت لك تمثيل، ما يوصلون بالخيل. okay. شو الغلط اللي لاحظته؟ لاحظت انك بخيل. صراحة لذيذ، بس شوف اعرفك عليه كيس زبالة، المفروض الواحد ينظف وراه عشان يتم المكان نظيف. زين قول من البداية نظف وخلاص. حبيت اعلن لطلبات مرة واحدة. مرة ثانية خليك واضح. ان شاء الله. خليني انظف. بي بساعتك.